أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين. بسم وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله يا
تحيتهم يوم يلقونه السلام وأعد لهم أجرا كريما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه السلام وأعد لهم أجرا كريما. وداعيا إلى الله وسراجا منيرا. وذلك